عليكم خوتي خواتاتي محبين قناة اساس ثقة. كما عودناكم دائما كاين جديد. اليوم جبنا لكم chambre خرجت ثانيك الله يبارك، سميناها ارابيسك، حاجة من نوع رفيع. خوتي كما قلنا نعاودوكم دائما، نعاودوكم اضربوا عليها لمحه وما نعاود نشرحها لكم. خاوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها لمحه دوك نشرح لكم وطول رايكم. نبداكم ب la garde-robe. La garde-robe اللي خرجت ثاني بوروش premier choix. هاو الفراش تاع اللوح يبان toujours كيما عودناكم عند اساس ثقة تلقاو la finition. وخاوتي خواتاتي نشكر المتابعين تاعنا اللي جاونا اليوم السبت وشافوا بعينيهم وقالوا تبارك الله في اساس الثقة. حنا ان شاء الله تدوا من عندنا غير صحيح، وان شاء الله ما نكذبوا على حتى واحد. ال chambre ان شاء الله كيما تشوفوها في الفيديو تشوفوها على المباشر. نبداوكم ب la garde-robe. La garde-robe اللي خرجت شابه بزاف، درنا فيها 235، درنا لها deux supports، la finition toujours عند اساس الثقة. حنا ما تكونش la finition ما درنا والو. نبداكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درناها 4 les étagères، و toujours كيما تشوف من برا تشوف من الداخل، finition وحده. درنا لها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5، حاجة من نوع رفيع. نروحوا la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها اللي خدمنا الزجاج تاعها ب l'incision. زجاج plat. La garde-robe تاعها هاي ليكم خوتي. هنا تجي ال tringle تاعكم، وهنا درنا طاجيره. نروحوا للباب ال troisième. الباب ال troisième كذا ومثليه، و toujours خوتي نخدموا هنايا تركيه. اي مشكل اساس ثقة راهي في خدمتكم. دائما ثانيك 4 les étagères، كي نقولوا 4 les étagères 5 طبقات. خاوتي خواتاتي نروحوا لل banquette تاعها. ال banquette تاعها كيما عودناكم دائما حنا نخدموا بال antitache. بال antitache خدمنا هنا بالقفالي ب les boutons والتصميم هاوليكم خوتي. و toujours ال encadrement نخدموه بال bois rouge. وال banquette تاعها يخرج capitonné les quatre côtés antitache. هاوليكم خوتي يخرج motif واحد، حاجة من نوع رفيع. هذا بال lingette تمسح. نروحوا les tables de nuit تاعها. درنا له ال motif على حساب la garde-robe. واش تشوف في la garde-robe؟ تشوف ال table de nuit وتشوف ال coiffeuse. خدمناها هنايا زجاجيه. ال tiroir هنا داخل bien propre بال multipli، حاجة من نوع رفيع، design واحد. نروحو خوتي خواتاتي نروحو la coiffeuse تاعها اللي خرجت شابه بزاف. هاي ليكم خوتي، درنا لها quatre tiroirs، بسم الله، 1 2 3 4، وزدنا لها هنا deux coffres maquillage. وال encadrement toujours بال bois rouge. خرجت حاجة تحفة. وهذا الموديل كي نخرجوا فيه تشوفوه style bureau، ولصقنا les motifs في la coiffeuse، في table de nuit، وفي la garde-robe. يخرج motif واحد. خاوتي خواتاتي هذه ال chambre درنا لها السعر تاعها ب 11800 برك بالتوصيل بالتركيب على 48 ولاية. حنا على الثقة. خدمتكم. واش راكم ديرونا commentez لنا تاع 10 ملايين، 11 مليون. ان شاء الله باذن الله نرضوا كاع الجزائريين، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم. خوتي خواتاتي، بعد ما بينت لكم ال chambre بالسعر تاعها، دوكا غنقول لكم على ال parc. المشاهدين تاعنا يعرفوا هذا ال parc، احنا نزيدو نقول لكم على ال parc. ال parc حنا اللي دايرينو، لو كان تشري بال détail تاع يسقام لك 5 مليون، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. واش نقول لكم خوتي، فيه sommier coffré كاع bois، فيه porte-manteau، matelas détente، زوج مخايد، مسند وبوف تاع الريش. انت au lieu هذا اللي تشريهم ب 5 مليون، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خوتي واش نقول لكم، toujours تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثروا لنا les j'aime، وانا راني في الخدمه. سلام.